سحاب ليا كديري الرفيسه. انا الرفيسه ديالي اللي تلاقيتها في الزنقة كتقول لي كندير العدس، ندير باش نشيخو على الماء، نشيخو باش القشرة. اخباركم البنات؟ انا ما كنعرفش نطيب، انا ما كنعرفش نطيب الحاجة قليله. شكون بحالي؟ لا ما طيبيش بزاف انا. لا ما نطيبش بزاف باش غدا نديرو عاود حاجة اخرى. واش انتي اللي شفتك في العرس؟ شنو العرس الزين ديالي؟ انا اخر عرس كنت فيه هو العرس ديال بنت عمتي. مشيت العرس ديال جيراننا. ديري الماء بارد. درت الماء من الروبيني. الدراري نعم الشيطان، انا بحال اختكم الصغيرة. تيقولوا لي عندك الهردوزيه، ما راه غلاضي. ورطبتو، راه درتو في الماء دابا. دابا نتيا فيك الوسواس. العدس باش ها هذاك العدس كي ها هو في الماء دابا. وراه واحد قال كيرقدوا في 3 ساعات. ولا هذاك ليه داري كده ولا داري كده ولا داري كده؟ ليه تحيرني؟ اصلا البصله كيدار غير شوية في العدس، ماشي بزاف. ايوا اش غنعاود ليكم؟ وحده كتبت ليا والهبيله، ياك لاباس الزين، شنو واقع؟ نورا فوقاش غتكوني في ميركاتو مول؟ غير سكتي ما تفكرينيش. والله ما كرهت الا خليتو بقى ليا الوقت نمشي نجيب ديك الباركه للشعر. نورا شي حاجة للكرش بعد الولادة، انا عمري ما ولدت. ها ابتسام تقول لك حيت اختها ولدت وهي كانت كتقابل اختها. شنو باش كيجمعوا الناس الكرش ملي كيولدوا؟ المشهد ديال ماريا.